موتين نقاته نقاته بسم الله الرحمن الرحيم نقربنا أولتو ربنا قالنا أولتو بسم الله الرحمن الرحيم قال الراقنا ملا ربنا قالوا أتعيشوا اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بسم الله الرحمن الرحيم ولدك ومك أن يكوني هذا بد ربنا وباس هذا بد ربنا وباس بسم الله الرحمن الرحيم سينا تكتب وانت ناسو تجرا بسم الله الرحمن الرحيم لا تمسجدا كوني أدعيكي إلى الصلاة كمني وقاسد دمتي أما مو إسانا جتي مو مسجدا نسدارتي نتو إدارتي قلي متي دارني ملكي سنيمتي لأننا جاسد تفرمين يوبنكي أما سيمو دي بساني يباني إرقساني جنان إرقسان بقرما ياتني مسيكرني جيبيان أمس بسم الله الرحمن الرحيم يا غمو دبك في أنو على باش كنجر أنو في ذلك مولد قدساني ديسي قلي أنا جرني أنو مالي ما وقارن بكيسا جاءت وقتمي تنقل جنان وما قنر إيسا كدا أنا جرني مالت أتمكن ديسي كدا أنجل ننمكي أنيرا أكد بكنا تلتنين كدناتنا مرحباتنا مسجد العلان نباني دبك أجلتني أما كنا متي دبك كمنيرا وانتبه إدان سانا وليوجني سكدودا وليوجني والتآت الصلاة إني سنباتني فإنتهوا فرامن دبك نفرتني جاني مسجد العلان نفاني نقرتني أني نقترني ديبياني نفاني أنا ديبياني نفاني جان وجني صلاة مرحبا وجني سلام جنة ولي تربي جاري نفاني نقترني جاني صلاة جمر ورغاني أكجرانو نامدي جمني مو أتو بعد قواس كذا ساعي جاري كون أتمتم تعرف جاري تعرف كون إن كراني وعي مول جالا كديس ودا حسابو جالا تيمسان سكر أبان فايدي كجرانو سانغروتي دبي لما سانغاري دبي دبي النبي دبي جالا مارك كتو أبدانيكا أما مرحبا جاءكم ودنكم جتموا وقال وانكيستي بسم الله الرحمن الرحيم وانتي أهل السنة والجماعة أمتي أسيتي ولدك فمتي أسوي Jarang tuh nanti. Ega wonti aditi wonti ka wonti singa masu singa mana kun nubani afa morita hamanu kora morita faritanu abar faide nuge kanade ega kongo janne kidenu raba makide santika orgade ala hisan kidenu jadi dole nami di damakun sallallahu alaihi jumare sallallahu alaihi inal kan sallallahu tabani kanu mal itu apa और कैसे अन्य अपन कराबर भजी रंदी रात कराबर भजी रना कमूले अन्य करोबर मोना उड़ता रुकन मानकाते asini ga shani tinga ne kun je ga ni ba kasa ni ga kira wata na bani rasha ka su da gaji ba kasa ni akaje non ba kasa ni ade mani
نسم أنسي مولكوها مهرابنا لتنكم سنينا مهرابنا الموغا برغاتي ودمون مهرابنا Eki guyyaa gaafa si jammadhe amma ji'a saddeetitu bakkee teenyu tuufalmamu ani dadhabaa kana fuudhanii motorina kaanii nageessu tukkana jennu alhamdulillahi rabbil aalamiin dhageenye alhamdulillahi rabbil aalamiin رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. بسم المسجد كيفكم مسجد من كارب نغشاش. مسجد من كارب نغشاش.